تكتوكاية حكاية عشان الأهلي عامل حكاية في رادس، وحكاية جديدة من حكايات الأهلي في رادس. اتعودنا على كده، وكنت أنا متأكد إن الأهلي هيعمل النتيجة دي، وخصوصا إن رادس ملعبنا. وقلتها في فيديو من فيديوهاتنا على قناتنا هاتها في الشبكة. 3-0 مع الرأفة. 3-0 مع الرأفة. والله في الاهلي مضيع اجوان كتير، وكان ممكن يجيب اكتر من كده. احنا يعني انا قاعد خلاص، فاضل بالظبط زي قول دقيقتين على الماتش ويخلص. الاهلي يعني تقريبا شبه ضمن التأهل للنهائي، ولان صعب جدا. الترجي في حالته سيئة جدا، سيئة جدا جدا جدا. وخصوصا عدم وجود الجماهير أثر على اللعيبة. ممكن الجماهير كان يساعد الفرقة، بس فنيا أنا يعني شايف إن الترجي يعني هو فرقة في عندها مشاكل كتير جدا في تقريبا في شبه جميع الخطوط. سواء خط الدفاع ده مراجيح، خط الوسط مش مسيطر على الكورة. وبدليل يعني مع احترامي طبعا لكل جماهير نادي الزمالك، برضو الزمالك كان عنده مشكلة، بس الزمالك في أسوأ حالاته كسب الترجي 3-1. فكنت متوقع بنسبة كبيرة جدا ان فعلا الاهلي هيعدي ماتش الترجي. كنت شايف ان ماتش الرجاء اصعب من ماتش الترجي. والكلام اللي انا قلته ان الاهلي يعني في ماتش الهلال، ولو حد بيتفرج على قناتنا على اليوتيوب، آه، في ماتش الهلال السوداني قلت الاهلي لو عدى من الماتش ده يبقى بنسبة كبيرة الاهلي في النهائي وياخد البطولة. اتمنى ان صن داونز اتمنى ان صن داونز يكسب الوداد. بجد نفسي صن داونز يكسب الوداد عشان الماتش او النهائي يبقى ليه طعم. لان اكيد اللي حصل في دوري المجموعات مش هيحصل تاني. والاهلي دلوقتي عنده هجمة احمد عبد القادر الله يرحمه. يعني بصراحة احمد عبد القادر ده يعني لازم يريح، عشان انا بتعب منه. احمد عبد القادر ده كنا زمانه جبنا الرابع. وعلى فكره كهربا ضيع انفراد في الشوط الاول، ويعني الاهلي كان ممكن يخرج الماتش ده بنتيجه اكبر من كده كارثيه. ممكن يوصلها لستة وسبعة والكلام ده. خصوصا الترجي يعني في المنال. ان شاء الله نخلص الماتش ونجيلكوا تاني. وكنت عايز امسي على جماهير الانتر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وليبرتو وهاتها في الشبكة بيحتفلوا احتفال كبير. الأهلي خلاص بقى في النهائي. الكلام ده قلناه من زمان. ماتش الهلال من أيام الهلال السوداني، إن الأهلي لو عدى الماتش ده وطلع من دوري المجموعات يبقى هيوصل النهائي وهينافس على اللقب وهياخد اللقب بإذن الله. بس عايزين نتكلم شوية على الماتش الترجي في أسوأ حالاته. احنا مش عايزين نكبر الموضوع وان الاهلي كسب الترجي. النتيجة وتحسب في التاريخ، والاهلي كان ممكن يزود النتيجة ويخليها نتيجة كارثية، يعني 6-0 7-0. كهربا مضيع هدف. وعبد القادر لما نزل ربنا يسامحه برضو مضيع هدف. مش عارف ليه كده. ويعني في فرص كتيرة جدا الاهلي ضيعها. و... وبسبب ايه؟ انا شايف ان يعني انا اول مره هتكلم على الفريق المنافس. الترجي طبعا مع احترامي لفرقه الترجي، هي فرقه كبيره وكل حاجه، بس هي في اسوأ حالاتها. فانا شايف ان نبيل معلول لعب الماتش غلط تماما يعني بنسبه 100%. يعني بغض النظر انت اللعيبه عندك وحشه، اللعيبه مش عندك وحشه، بس انت يعني فتحت الملعب من بدري قوي وجاي بتهاجم الاهلي. انت بتلعب على ملعبك، بس انت اكيد يعني مدرب كبير وفاهم. بس الفكره كلها انت فتحت الملعب فاستقبلت جوان، وكنت ممكن تستقبل جوان اكتر. وطبعا غياب الجماهير طبعا اصبح ان لعيبه الاهلي مفيش ضغط عليهم. ف وبيرسي تاو بصراحه النهارده يعني كان متالق. والفضل الكولر
هو اللي رجع الثقة لبيرسي تاو تاني بعد ما كنا خلاص يعني مش طايقينه. بيفكرني بفلافيو زمان. وكهربا جاب جون التالت من تمريرة حسين الشحات، والجون فاضي وحطها. انا شايف ان الاهلي خلاص كده بنسبة مش انا، كلنا شايفين ان الاهلي بنسبة كبيرة في النهائي. الاهلي ان شاء الله اتمنى ان زي ما قلت في الفيديو اللي في اخر الماتش ان الاهلي يلعب الصن داونز. آم، انا شايف ان الاهلي ان شاء الله هيقدر يحقق البطوله بالمستوى اللي انا شايفه ده. بالتفاهم اللي ما بين اللعيبه، بالروح اللي موجوده في الفريق. الاهلي هيلعب النهائي، ولو لعبنا صن داونز في النهائي هنعلم صن داونز الادب عشان البطوله يبقى ليها طعم، وناخد حقنا من صن داونز. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم والي الاكوادوري. نقطة مهمة جدا. كان في لقاء بعد الماتش. أنا عارف إن الناس ساعات ما بتهتمش باللقاءات اللي بعد الماتش، بس أنا بهتم بيها بشكل أو بآخر. الشناوي بعد الماتش عملوا معاه لقاء وبتاع، فالمفروض بيقولوا له مبروك على التأهل وبتاع وكده. فالراجل بصراحة راجل فاهم كورة ومحترف وبتاع، قال لك لا، الترجي دي فرقة كبيرة واحنا لسه ما تأهلناش، عشان اللعيبة ما تريحش. ولازم نفكر ان برضو مهما كانت دي كورة، والكورة ملهاش كبير. الشناوي فعلا يستحق ان هو يبقى كابتن النادي الاهلي بجدارة، لان هو يعني مش اللي هو النتيجة كبيرة وكل حاجة وبنسبة 90%، بس في 10% ان الاهلي ممكن يخسر. برافو شناوي بصراحة. معلش بقى، بما اني بقى بعمل فيديوهات، وبصراحة الواحد يعني مش كل يوم بيعمل فيديوهات، بس بقى خلاص بقى يعني قلت انا مقصر في حق بصراحة جماهير الانتر. انا بحب امسي على جماهير الانتر بصراحة. مبروك لجماهير الانتر وعشاق الانتر. تقريبا شبه التأهل لنهائي تشامبيونز ليج. كسبوا الاي سي ميلان في السان سيرو، بس الماتش ده كان بتاع الميلان. 2-0، يعني كسبوا بره ارضهم. انتر من الفرق اللي انا يعني بحبها في الدوري الايطالي، هي واليوفي. آه، بصراحة الانتر اخر مرة لعب الانتر النهائي كان تقريبا في سنة 2010، كان ماتش البايرن و... وتقريبا ايام ميليتو وفان بويتن هم اللي جابوا الجولين. وانا فاكر الماتش ده كويس جدا جدا. وكان مجموعة كبيرة جدا، كان في زانيتي، وكان في مين تاني، كان في صامويل ايتو. مجموعة كبيرة جدا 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 من النجوم. الميلان من الفرق اللي يعني لما بتبقى في حالتها الواحد بيبقى عايزها تكسب بصراحة، باستثناء ان هي لما تلعب يعني طبعا مع ريال مدريد، يعني عشان بس نبقى فاهمين. من الفرق الحلوة اللي كان فيها رونالدو، ولعب فيها ادريانو، ولعب فيها شوية لعيبة كده ايه، يعني ما يجوش كتير في التاريخ يعني. الانتر ميلان يعني هو انا شايف بنسبه كبيره لو السيتي، يعني شوف بقى، انا اسف ان انا بقول لو السيتي يتاهل للنهائي، انا شايف ان الانتر ممكن ياخد البطوله دي من السيتي. بس لو ريال مدريد وصل النهائي، اعتقد بنسبه كبيره ان البطوله بتاعت ريال مدريد بحكم الخبره في البطوله. اكيد الانتر عنده خبره البطوله اكتر من السيتي، ان السيتي تقريبا في تاريخه ما وصلش للنهائي او وصل خد البطوله يعني. فان شاء الله في ماتش العودة اعتقد ان هي تحصيل حاصل زيها زي ماتش يعني الاهلي والترجي. بس برضو ما نسبقش الاحداث، ممكن يحصل مفاجآت لان الملعب برضو على نفس الملعب، فالدنيا مش هتروح بعيد بعيد يعني. مبروك لجماهير الانتر. انا قلت بس عليكم لان بعد الماتش ما عرفتش بس عليكم، كان عندي شغل.
المهم مبروك ليكم، وان شاء الله تأهلوا النهائي وتلعبوا ريال مدريد، وريال مدريد برضو تغلبكم ان شاء الله.